الجمعية شغالة في مبادرة العلم والقوة بالاشتراك مع فودافون والهيئة القبطية الإنجيلية. الهيئة القبطية الإنجيلية اختارتني بإني في تدريب تبع icecairo وتبع GIZ، والمفروض إن احنا ناخد حد من الجمعية، عدد من السيدات يعني، إن هم يروحوا يتدربوا على السباكة، لأن في أفضل يعني في السيدة الوحيدة في العالم اللي اتعلمت السباكة وهتعلم السيدات موجودة، فاحنا قلنا دي فرصة احنا ما نقدرش نسيبها. سيارة حسين موازي، شهرتي القسط أم باسم. دوري في الورشة مدربة لمجموعة عايزين يتعرفوا على مهنة السباكة. الورشه نفسها استفدت منها قوي، حسيت انه ما كنتش مركزه از ماتش في التكنيكال تيرمز، في ده اسمه ايه وده يعني اسامي الحاجات، بس انه اقدر انه لما الحوض يكون بيخر حاسه انه هفتح عندنا الباب كده تحت الحوض، هنزل وهعرف شويه اتصرف، هبقى عارفه وات تو لوك فور، ايه اللي ممكن تبقى مشكله، اتعامل معاها ازاي. كل حاجة عجبتني في الورشة، استفدنا كتير قوي. يعني استفدنا ان اول حاجة لو جه في الوقت عليا مثلا الساعة 2-3 بالليل مش هلقى سباك، لو انا بفتح حنفية واتكسرت باظت نقطت عملت او الصرف بتاعي ضرب مرة واحدة اعرف اصلحه، لان ساعتها في الوقت ده مش هلقى سباك، اعرف قبل المشكلة ما تكبر وتغرق لي الشقة او كده اعرف اداويها بسرعة، حتى لو على ما يجي السباك مثلا تاني يوم الصبح اكون خلصت مثلا حاجة او ما بهدلتش بيها الشقة. هو جميل ان ناس عايزه تتعلم بتتعلم، ولاقي اللي يعلمهم من قلبه زي ما انا علموني من قلبهم. هي دي كلها، كله خالص لوجه الله. هي عايزه تتعلم لوجه الله وانا عايزه اعلمها لوجه الله، واللي معلموني ربنا يأجرهم بأمر الله.